السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة عالم نوار نت، وعودة أخرى ومع فيديو جديد من عالم نوار. وقبل ما نبداو كنبغي نشكركم على الدعم ديالكم للقناة، وكذلك كنبغي نرحب بالمتتبعين الجدد اللي انضموا للقناة، وكنقول لكم مرحبا بكم. وكيف ما كتشوفوا معنا في وصفتنا ديال اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد لا طارت اللي هي طارت او فرomاج بلون مع لي فروي روج. فكيف ما كتشوفوا يعني الشكل ديالها فهو رائع، اما المذاق فهو اروع من رائع. يعني خصوصا اننا كنعرفوا ان الفرomاج كيتواتى مع الحلاوه. وغادي نمر مباشره الى المقادير. غادي نحتاجو 150 غرام ديال الزبده العبار بدرجه حراره المطبخ، 90 غرام ديال السكر كلاصي، الدقيق حسب الخليط، 30 غرام ديال بودره اللوز بالقشور ديالو. كذلك غادي نحتاجو شويه ديال الروح ديال الفاني بودر، حاجتنا في واحد البيضه، وقبيصه ديال الملح كيف ما كتعرفوا. بالنسبه للطريقه ديال العجينه ديال لاطارت فاحنا دائما فهي عندها طريقه الخدمه وحده. دائما كنحاولوا نخدموا السكر كلاصي مع الزبده، كنخدموهم مزيان حتى كيولي عندي على شكل بوماد. بالنسبه للزبده البنات يعني ضروري انها تكون البوغ سبيسيال، ضروري من الزبده ديال العبار، ما كنخدموش لي طارت بالمانغاري. كيف ما كتشوفوا كنحاول نخدم انني ندخل داك السكر كلاصي مع الزبده، وملي كتكون بدرجه حراره المطبخ فهي كتساعدنا على الخدمه كيف ما كتشوفوا، يعني بواحد السرعه ما تاخذش مني وقت. كيف ما كتشوفوا ولات على شكل بوماد. كنحاول نقرب لكم الصوره. ويمكن لينا دابا نضيفوا القليل من روح الفاني بودر. بالنسبه لروح الفاني بودر فهو متوفر عند الناس اللي كيبيعوا لوازم الحلويات. يعني مثلا كناخذوا من عنده العبار مثلا واحد 5 ديال الدراهم، فهي كتدوزينا واحد المده، لان حنا كنستخدموا غير شويه، يعني شويه ماشي كنستخدموه كثير، تقريبا قبيصه. هنا ضفت بودرة اللوز، عندي 30 غرام. بالنسبة لبودرة اللوز فأنا اللي خدمت بها، خدمت ببودرة اللوز بلا قشور، هي كانت عندي متوفرة. نتوما يمكن لكم تخدموا بها يعني اللوز بالقشور ديالو، يعني بودرة اللوز بالقشور ديالو، فهي كتكون أحسن وكتعطي كيكون عندها واحد المذاق وكتعطي واحد اللون. كذلك لاطارت. هنا ضفت البيضة ديالي، ضفتها باش كنحاول كندخلها يعني باش كتجانس ليا مع الخليط الاول اللي استعملنا فيه، يعني البيض مع استعملنا الزبده، عفوا زبده مع سكر كلاصي، وضفنا كذلك البيضه. ودابا غادي نضيفوا الدقيق. ودابا هنا فين غيبان لكم ان الخدمه كاين فرق ما بين الاول والثاني، لان في الاول كيف خدمت كيف بغيت، يعني حاولت انني نخدم مزيان. هنا ما يبقاش عندي الحق انني هذيك لاطارت نخدمها كيف خدمت في الاول، لان ما خاصنيش ندلك العجينه، ما خاصني يعني كيف ما كتشوفوا غادي نحاول غير كنجمع، ما كتسدلكش العجينه ديال لاطارت، غير كتجمع. الا بدينا كندلكو فيها فما غاديش تصدق لينا لاطارت ديالنا. بالنسبه الدقيق هنايا قلت لكم الدقيق حسب الخليط، يعني على حسب البيضه اللي غادي نضيفو، على حسب الزبده كيفاش غادي تخدم ليا. دونك بالنسبه للدقيق فانا كانت عندي تقريبا واحد 160 غرام، يمكن تخدموا من 180 حتى ل 160 كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد ما وجدتها ها هي تجمعات، غير كنجمعوها فقط. هنا ما بقى ليا غير انني غادي ندخلها للثلاجه، كندير الفيلم اليمونتير ديالي وكندخلوها للثلاجه، وكنحتفظوا بها مده ديال ساعتين عاد كنخرجوها من الثلاجه وكنخدموا بها من بعد. ومن بعد ما غادي نخرجوها من الثلاجه غادي نرجع ونكمل معكم ان شاء الله لا طارس ديالنا. ومن بعد ما خرجناها من الثلاجه، من بعد واحد ساعتين خليناها في الثلاجه، فاحنا ملي تنخرجوها تنديروها بين جوج ديال البلاستيكات وكنحاولوا نطلقوها بالمدلك ديالنا. بالنسبه للبنات لاباط صابلي
الا بغيتو يعني لاباط صابلي اللي هي كتجي شويه قاصحه ماشي فحال هذه كتجي هشيشه، هذه لاباط بغيزي. وبالنسبه لاباط صابلي كنستعملوا 100 غرام ديال السكر كلاصي مع 100 غرام ديال الزبده، كنستعملوا معها بيضه. الا جمعنا 100 غرام ديال السكر كلاصي مع 100 غرام ديال الزبده شحال كتعطينا 200 غرام. هذيك 200 غرام هي اللي كنديروها ديال الدقيق وكندخلوا ليها الدقيق، كتجي شويه قاصحه. اما هذه لاباط بغيزي فهي كتجي شويه هشيشه، كتجي فتيه. بالنسبه للمول ديالنا البنات ضروري خاصني ندهنو بشويه ديال الزبده كيف ما كتشوفوا راني دهنته من قبل. ودابا غادي ناخذ لاباط ديالي غادي نخليها بهذيك البلاستيكه لان هي اللي غادي تعاوني باش غادي نهز لاباط، ونحاول انني نقادها على هذا الومول هذا. الا ما درتش البلاستيكه فما غاديش تهز ليا العجينه لان العجينه رطبه بزاف. كيف ما كتشوفوا بالنسبه للطريقه ديال الخدمه انني كنحاول نثبت لتحت ديال لاباط مع الحرف ديال الومول من لتحت في القاع كيف ما كتشوفوا معايا، لان الا ما درناش هاد العمليه بشكل جيد الوقت اللي كطيب لينا لاباط ديالنا وكنزولوا هذاك الومول فكتنشوفوها يعني بواحد الشكل اللي ما زوينش، ما كيعجبناش، كتبان لينا جهه طالعه جهه هابطه. اما الا خدمناها مزيان فكتجينا مقاده. بالنسبه للعجينه اللي كتبقى في الجناب كنحيدوها بهذه الطريقه هذه، وهذا الشيء اللي شاط لينا فاحنا ما غاديش نضيعوه فاكيد غادي نخدموا به شكل اخر. بالنسبه لهاد الومول البنات خديته ب 25 درهم، عجبني الشكل ديالو. ودابا غادي نمشيو باش نشوفوا ان شاء الله هاد العجينه اللي بقات لينا شنو غادي نعاودو نخرجوا منها. وهذه هي لاباط اللي كانت بقات لينا، فانا عاودت لقيتها بين جوج ديال البلاستيكات وغناخذ هذا الومول هذا اللي غادي نقطع به فهو غيكون كبر من هذاك اللي غادي نخدم فيه هاد لي طارطوليت. كنعاود ناخذ لاباط ديالي وغادي نخدمها في هذا الومول هذا. ما كنصحكمش انكم تخدموها فوق من بلاستيكه، الا كنتو غادي تخدموا بهاد لي مول الصغار فحاولوا انكم تخدموا مباشره فوق الرخامه. غير نتوما ملي كتكونوا تخدموا فوق الرخامه حاولوا تضيفوا شويه ديال الدقيق ما بين الرخامه وبين لاباط او شويه ديال النشا، هو اللي غادي يساعدكم باش تجيكم العجينه تكون سهله وتقدروا تحكموا فيها وما تلصقش ليكم. ومن بعد كنتكوهم مزيان بفرشات وكندخلوهم المجمد كيباتوا من الاحسن الليله كامله. ومن بعد ما كنخرجوهم من المجمد البنات كنسخنوا الفران ديالنا وكندخلوهم مباشره للفران، غير حنا كنطيبوهم نص طيبه. وما نساوش ان الفران على درجه الحراره 200. بالنسبه للاباط ديالنا من بعد ما طابت نص طيبه كنخرجوها وكندهنوها ببيض البيض، كنحاولوا اننا ندهنوها مزيان. ومن بعد ما كندهنوها غادي نرجعوها للفران اللي هو سخون من قبل وطافي، وغادي ندوزو ان شاء الله باش نوجدوا الكريمه ديالنا ديال الجبن. وغادي ندوزو ان شاء الله باش نوجدوا الكريمه ديالتنا اللي هي بالفرomage بلون. غادي نحتاجو 500 غرام ديال الفرomage بلون. انا هنا استعملت واحد جبلي وواحد ماسكارابو، يمكن لكم تستعملوا اللي بغيتو اللي متوفر عندكم. كذلك غادي نحتاجو الواحد جوج ديال البيضات، 80 غرام ديال سنيده و125 غرام ديال لي فخوي روج، وحاجتنا فانيا وحده. بالنسبه للفرomage البنات انا استعملت جبلي والماسكارابون، يمكن لكم تستعملوا فيلادلفيا كتجي روعه. انا هنا كنت مع داكشي اللي كان عندي في الدار هو اللي خدمت به. كان عندي واحد جبلي وعندي واحد ماسكارابون، وكنحاولوا هنا اننا ندمجوا هذوك لي فرomage مع بعضياتهم لانني استعملت يعني كل واحد جبلي واحد ماسكارابون، يعني غنبغي ندمجهم مع بعضهم. غادي نضيف سنيده، غادي نضيف كذلك الفاني اللي عندي، وغادي نستعمل الباتور لان غادي
يساعدني بالنسبه للتضراب ديالهم، باش الكريمه تجيني سهله وكتجي ليس مني كنضربها بالباطور. فغادي نضيف هذوك جوج بيضات وغادي نضربهم بالباطور حتى توجد لينا الكريمه ديالتنا. صدقوني ان هاد الكريمه هذه ديال الفخوماج فهي كتجي يعني شي حاجه اكثر من رائعه. كنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه، صدقوني الا كتجي اكثر من غادي نجربوها وغادي نردوا عليا الخبر ان شاء الله. اذا من بعد كنشوفوا الكريمه ديالنا انها راها واجده، غادي نضيفوا هادوك لي فخوي روج. نحاولوا اننا ما نخلطوش، لان هاد لي فخوي روج كتعرفوا انهم هما شويه حساسين، ما كيبغيوش شويه ديال التخلاط باش ما يطلقوش لينا يتميهوا. كيف ما كتشوفوا بسهوله كنحاول غير ندخلهم. ودابا ان شاء الله غادي نعمروا لاطاغت ديالنا. بالنسبه للاطاغت من بعد ما دهناها بيض البيض وطابت لينا نص طيبه، ودهناها بيض البيض وعاودنا دخلناها للفران اللي كان طافي فقط انه سخون. كنخرجوها وكنحاولوا اننا نقادوا فيها ديك لا كريم ديالها، يعني كنحاولوا نعمروها. فهي وقت اللي غادي نعاودوا ندخلوها للفران يعني المره الثانيه باش طيب، هذيك الكريمه كتسيح وكتجي مقاده معاها، يعني واخا غير كنحاول انني نقاد الجناب ديالها. وما بقى لينا دابا غير ندخلوها للفران ان شاء الله ونعمروا هذوك الصغار حتى هما اللي كنا وجدنا، وغادي ندخلوهم كذلك للفران. وغادي ندوزو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد لاطارت اللي صاوبنا اليوم. وكيف ما كتشوفوا هي هادي كيجي الشكل ديالها رائع وحتى المذاق. فانا كنتمنى انكم تذوقوها، فكتجي صراحه يعني كتجي شي حاجه هائله، لان الفخوماج ديك الملوحه ديالو يعني كتواتى بشكل كبير مع الحلاوه، وكتجي شي حاجه روعه في المذاق. وحتى الشكل ديالها كيف كتشوفوا حتى هو كيجي رائع، خصوصا اننا يعني تعودنا دائما نشوفوا لي طاس كيكونوا هكا على شكل دائري، هنا كنشوفوه على هذا الشكل هذا. فاليمول يعني كاينين قلت لكم كيف ما قلت لكم يعني كاينين في السوق بواحد الشكل كتير وبواحد الشكل يعني صراحه مغري، يعني غير كيبقى كل واحد وعلى القدر الجيب ديالو. فانا يعني اكتفيت بهذا المول هذا، الله يجعل البركه. انتوما كيبقى لكم الاختيار فاش ما بغيتوا انكم تخدموا يعني ممكن تخدموا. وما بقى لي غير نقول لكم يعني كانت هذه هي وصفتنا ديال اليوم. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، فعلا كتستحق التجربه. وما بقى لي غير نقول لكم يعني مره اخرى شكرا للدعم ديالكم للقناه. وما تنسوش هذا الفيديو هذا الى عجبكم انكم تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنسوش لايك وخليو لينا تعاليق ديالكم. ودمتم في رعايه الله والى لقاء قريب باذن الله.